مع اني اهلاوي بس انا بحس ان امام عاشور دوت عيل صغير، تفكيره ودماغه دماغ عيال صغيره، دايما بيدخل نفسه في مشاكل وفي حوارات ملهاش اي 30 لازمه. ده لسه من اقل من شهر عامل مشكله مع الشناوي بسبب ان سيادته اتقمص ان ملعبش مباراه استاد ابيجان، مباراه ملهاش اي 30 لازمه. فازاي انا امام عاشور اقعد احتياطي مباراه كامله، فاخش في مشكله وحوار مع الشناوي وبسببه اتغرم مليون جنيه ويتم استبعادي من التدريبات وادخل نفسي في حوار ومشكله ملهمش اي 30 لازمه. النهارده برضك في مباراه سموحه جايب جون حلو جدا وعامل فينش ممتاز، تلاقيه بيطلع بالونه بيضه من الشراب وينفخها ويدوس عليها. سيبك بقى هو يقصد مين من الاحتفال، يقصد سين ولا صاد، مش دي المشكله. بص على تفكيره، بص على عقليته، بيفكر ازاي. ده تفكير عيل صغير بيدخل نفسه في مشكله وفي حوار وبيركز في حاجات بعيده تماما عن الكوره. وعلى الرغم ان امام عاشور امكانياته الفنيه كبيره جدا، ولكن العقليه اللي شبه عقليه امام عاشور دي دايما بيدخل نفسه في حواراته وفي مشاكل بتاثر على مستواه وبتاثر على مستقبله. واللي زي امام عاشور دوت بيبطل كوره بدري.